Hello ladies and gentlemen، حبايبنا الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كلش تمام يا احلى ناس. حبايبنا الكرام مثل ما انتم شايفين شباب، باقي تقريبا 20 سنة يتجدد ال Fire Pass الاساطير شباب، راح يتجدد، راح نشوفه بعض شباب حبيب والله. Okay حبايبنا، قبل بلش مقطع يا احلى ناس، لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام يا حلوين. وب لا تنسونا كمان اعزائنا الكرام، نزلت لكم مقطع اسطوري على قناتنا الثانية مثل ما وعدتكم حبايبنا، نجرب تيشيرتات البوتات وحبيب والله let's go، ونفس الشيء الانستغرام يا اساطير. Okay حبيب والله، يلا يا اساطير شباب، باقي اعتقد باقي اوبا تجدد ال Fire Pass شباب، اتجدد يا اساطير حبيبي والله يا boy. تفرجوا معي، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام عليك، يا سلام يا سلام يا لا لا لا. عشان قلت لكم ال Fire Pass هذا فيه اشياء اسطورية راح نشوفها مع بعض شباب، طولوا بالكم. ال skin يعني بدون يعني حبيبي والله شيء لوز اللوز. Okay شيء مرتب. تصحيح النخبة يا اساطير، نعمل تابع. Okay طبعا شباب فيك شيء كثير مهم شباب، اللي هو ركزوا معي. الحمد لله طبعا هون شفتوا هذيك المرة تخربطت ونسيت وخربت ال profile، بس لا والله مرة هالمرة حبايبنا عملناه 555. Okay شباب الحلوين خلينا ندخل. طبعا شباب هذا لا ليش هيك ما تجدد؟ Okay نعمل هيك. هون معلم مو متجدد، لازم نسكر اللعبة ونرجع نفتحها عشان يتجدد بشكل سريع. Wait a minute. Okay حبايبي رستنا اللعبة بشكل سريع يا اساطير. Okay نجي لهون حبيبي والله، يلا يلا افتح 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 افتح، هوبا عبري البراري. ايه تمام شباب الحلوين، ال Fire Pass مثل ما انتم شايفين نزلت عنا السيارة هي يا اساطير، عنا هذا الافاتار. Okay حبايبنا افاتار ثاني اسطوري ماشي والله شكله حلو الصراحة، شيك مرعب ما رعب. عندنا هون الكنزه تاعت البنت شيء مرتب. Okay عندنا هون بطاقات طبعا شباب مثل كل مرة، عندنا هون ال banner يا boy. اوه والله حلوة عن جد حلوة هي شباب، والله حلوة هال الكنزه هي ولا هي الحبيب والله débardeur ايش مرتب حلو هذا. خلينا نشوف طبعا skin البنت حبيب والله، خلينا نعمل الحصول على الكل شباب. Okay راح نستعرض لكم كل شيء شباب، راح نعمل تزويد. تمام نعمل تزويد حبايبنا. Okay وهون نعمل هيك، طبعا رح نعمل هون تزويد كمان. Okay رح نشوف مع بعض شباب شوي شوي. طبعا هذا skin البنت يا اساطير رح نفتحه كمان. Okay رح نستعرض لكم اياه يا اساطير. Okay خلينا نكمل شو نزل. طبعا الشباب هون بطاقات نفس الشيء، خصم عندنا هون الفرد دم. Okay شيء مرتب تمام. عندنا هون حقيبة، حقيبة yep الحقيبة الهاي شيء كثير حلو تمام. عندنا هون الكنزه يا اساطير، عندنا هون ال banner، عندنا هون هذا ال banner والله شكله حلو يعني ماشي شيء. عندنا هذا السيف، قول لي سيف، ما توقعت انه كان في سيف، سيف جميل. اوه والرقصه، الرقصة شباب شوفوا معي اقسم بالله جاب رقصه اسطورية والله، فرج والله nice. عندنا هون شبه الثلاجة والمكنسه الشريرة، اتذكر شباب تذكروا بفيديوهات الافلام كرتون تاعت هي الساحرة الشريرة، ابدا تشبه لها يعني تحسوا نفسها. تذكرتوا ولا انا ولا تذكرتوا ولا ما تذكرتوا حبيبي والله؟ Okay nice. اللي بعده يا اساطير الحجر مثل كل مرة، عندنا هون الحجر شيء تمام. عندنا هون الصندوق الغنائم تمام، عندنا هون المظلة حبيب والله لوز اللوز. اوه واخ وال skin، وال skin شباب، skin ال Fire Pass حبايبنا. طبعا شباب راح نحرق قبل Fire Pass. Okay هالمرة راح نعمل هيك ونشتري مباشر يا اساطير. 500 و205، لا 500 شو 500 شو 500 شو 500 شو شو عم بتشوفوا معي هون؟ مو 500، 5250 يا boy ابلع. اوه يا سلام، وينه وينهم؟ وين راحوا؟ وين راحوا؟ لا ليكم موجودين. Okay رح نعمل حصول على الكل، نعمل حصول معلم، نعمل تزويد لكل شيء شباب، كل شيء بيطالع عنا شباب. طبعا هون الحقيبة كمان رح نعملها تزويد تزويد، وهالتيشيرت كمان شيء اللوز اللوز مع ال banner، وهال كمان والله الافاتار ما شفنا الافاتار تاع البنت كمان ما شفناه، هاي كمان رح نعملها تزويد يا اساطير مع طبعا ال شو اسمها هي التمانو صندوق الغنائم، رح نحط تزويد كمان لصندوق الغنائم معلم مع هي المظلة. اوه طبعا ال skin كمان يا اساطير. Okay ال skin رح نشوفه بعد شوي شباب، رح نجرب اول شيء. طبعا هذا هو شباب هي الكنزه مثل ما انتم شايفين هون عندنا هي الكنزه. والله شباب الصراحة التيشيرتات حلوات الصراحة، يعني هالتيشيرتات يعني جذبوني كثير هالتيشيرتات حبايبنا مثل ما انتم شايفين. خلينا نرجع لورا. التيشيرت هدول شباب يعني يعني ماشي يعني طبعا بنت ما بنت بس كل شرط، بينما هي حبايبنا هي صراحة كثير جذبتني، وهي كمان وهي كمان شباب يعني عن جد يعني it's cool. okay وطبعا رقصه شباب، هي رقصه لحالها، خلينا نحط الرقصة اول شيء، نحط الرقصة شباب. طبعا رح ندخل على المركبة. okay عندنا هي المركبة هي رح نعمل لها تزويد. وين المركبة هي؟ وين وين وين؟ okay anyway اكيد عملت لها تزويد، هي عملنا لها تزويد. okay هي المركبة، يا سلام nice والله شيء حلو. حقيبة الظهر يا اساطير نحن عملنا هيك عرض بالفريق عشان نشوف شكلها. واللوحة عملنا لها تزويد هاي، والصندوق هذا الغنام والمظلة، وعندنا هون البانرات، عندنا هاي ال banner بنت صراحة شيء حلو هذا كمان، البنت هذا والله يعني شيء مرتب. شو في كمان عندنا هون؟ خلينا نعمل هنا، نعمل هيك ظهر على التصريح الناري. والله حبايبنا ما عاد نتذكر شو كان فيه وشو ما كان فيه. المهم حبايبنا فرجيناهم الاول. okay عندنا هون هذا شباب ال banner هذا والافاتار يعني. okay it's okay معلم it's okay. طبعا شباب بالمناسبة شباب الفيديو level 80 موجود على قناتنا الثانية حبايبنا، اللي ما شاهده يروح يشافوا هذا يا اساطير. okay يلا يا شباب. okay حبايبنا هون يا شباب رح مثل ما انتم شايفين شخصية البنت، skin البنت. okay عندنا هون الحقيبة number 1. okay حقيبة number 1 يا اساطير تمام. عندنا هون حقيبة 2 تمام بالنسبة ل skin البنت. هون عندنا شباب حقيبة 3 يا اساطير، صراحة شيء مرتب. خلينا نشوف والله يعني صراحة حقيبة حلوة ها، مع هالنار وما نارة يعني it's cool، شيء مرتب. شوف الرقصة، وين الرقصة؟ تفرج. ايش هذا يا زلمة؟ على فكرة الرقصة طويلة، ثواني شوي، الرقصة يعني مدتها طويلة يا شباب حبيبي والله. طيب علي مش حد وقف شوي، نعمل ايه حبيبي والله. شوف شوف فاكرين نازل knock، يلا فاكرين نازل knock، وقف، فاكرين نازل knock والله، فاكرين ميت. يلا لك صار له ساعة بضرب معلم. ايه هاي الله يا زلمة يا شباب والله رقصه اسطورية يا حبايبنا. خلينا ندخل الان حبايبنا، نروح نجرب ال skin الشاب وندخله بال game عشان نجرب الثلاجة والاشياء اللي باقية. وين الشخصية؟ الشخصية تعالى هون نعمل خزنه تمام. تمانو يا boy. طبعا شباب هذا ال skin هون عندنا مثل ما انتم شايفين، عندنا هذا القبعة نار، راسه محترق شباب حبيبي والله، يعني كيف راس شعره مو محترق هذا ماني فهمان شيء حبيبي، يعني what is this. الجسم شيء مرعب، شيء غريب عجيب بيخوف. okay بينما الحذاء شايفين هون يعني شباب حبيبي والله الحذاء مش top top. okay خلينا ندخل شباب، ندخل game عادية، خلينا ندخل game solo ranked او اي شيء. يلا ندخل نشوف بالداخل شو وضعه المعلم حبيبي والله. اوبا يا boy يا boy، let's go let's go bro. التمانو حبايبنا مثل ما انتم شايفين، ليقوا لحاله بالشاشة حبيبي والله. تفرجوا على الحقيبة الشباب، شي لوز اللوز، الجسم شي wow، الرقصة معلم. اي انا نايم انا عايش، اي يا سلام. والله شباب رقصه اسطورية اقسم بالله، حلوة كثير الرقصة هاي عن جد شباب. يعني يعني هذا شاب اقيمه من اقوى ال fire pass ات الصراحة مع هالرقصه شباب. يعني شباب بصراحة كل fire pass له رقصه، يعتبر رقصاته ال fire pass ات كلها مميزة. يعني شوف الفرق. ايه تمام، شوفوا معي شوفوا معي شوفوا معي شوفوا معي شوفوا معي شوفوا وين وين ماني شايفه يا زلمة، راح اللاعب. تعالوا نجي لهون معلم، نجي لهون، وقف هيك، تفرجوا معي. شوف تيو، تفرج معلم. حبيبي والله. okay يا اعزائنا الكرام، الان رح نجرب الثلاجة. تمام. الحقيبة شفناها شباب، خلينا ندخل بشكل كمان على رواق، ننزل هيك بشكل سريع. تمام حبيبي والله. شوف الثلاجة والبقية. خلينا نروح بالميل شباب، نروح الميل. الثلاجة يا اساطير مثل ما انتم شايفينها عن جد يعني حلوة مثل ما قلت لكم. يعني طبعا ما في lag يعني بالثلاجه، شايفين معي كيف؟ مرات بيكون اغلب، شوف المصباح، مصباح، تحس مصباح رمضان شباب، ايام رمضان. انت مانو تفرج معي. حلو حلو. خلينا ننزل هون معلم، نروح نشوف اي صح المظلة. شايفين معي كيف؟ نفس الشيء معلم، شيء بيخوف وكل شيء. هات نشوف هذا معلم حبيبي والله. نحاول نجلد شي واحد معلم. وقف، حاول نجي لنا شي واحد. والله احلى loot اعطوني يا زلمة. وقف حبيبي والله. وينه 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 هذا، وينه؟ تعالوا شباب تعالوا، تعالوا حنشوف هذا، نحاول نجيب ال bounty هذا تبعنا، الغنائم، صندوق الغنائم حبايبنا. وينه هذا الجميل؟ ايه تمام، عم بيجلد بعضهم. خليكو غدار على ال lobby. thank you معلم، شكرا كثير لك. لا هذا ال bounty قديم هذا، يلا اعطونا يا زلمة. كيف هيك؟ والله حقيبة 3 كمان معلم، كله فرد مرة. حلو، هات نشوف معلم. في واحد تاني، في واحد تاني معلم، وينك؟ والله غريبة، حبينا نشوف ال bounty شباب، هاي الغنائم تبع الغنائم ما طلعت. يلا معلش، no problemos، شي لوز. okay no problemos no problemos. خلينا نروح نجرب، نشوفنا شي واحد تاني. صراحة شباب skin اتش مرتب صراحة، النارات وما نارات مثل ما انتم شايفين يعني. it's cool bro، it's cool. حلو. okay حبايبنا الكرام، اعتقد شفنا اهم الاشياء يا اساطير. ال skin، ال fire pass حبايبنا، الرقصة داخل، ما شفنا الرقصة داخل اللعبة كيف شكلها معلم. شوف الشيء الحلو، تعمل هيك مثلا، انه على اساس انت نازل knock مثلا، نازل knock تضرب هيك. شباب شايفين معي اللاعب كيف يقوم؟ والله شيء اسطوري معلم. شوف تعمل هيك، شوف كيف يعمل، شوف كيف يعمل، يعني بيقوم عم بضرب رصاصة. شوف إيه والله شباب راح تكون أحل. راح ننزلكم ان شاء الله شباب لقطات بالرومات بهالرقصه ان شاء الله، okay، على قناتنا الثانية. okay ladies and gentlemen حبايبنا الكرام، ما راح نطول عليكم اكثر من هيك يا اساطير. ال fire pass لوز اللوز، اعطونا لكم بالتعليقات حبايبنا. اذا عجبكم المقطع لا تنسونا باللايكات والشيرات والبرتاجات لاحلى ناس، ونشوفكم مقاطع جديدة. حبكم بزاف، الى اللقاء.